ورحمة الله وبركاته. اليوم جايبيلكم شد الفشق مثل ما طلبته من عندي، وإن شاء الله راح يعجبكم. أول مرة ندخل الكبسول هيك طريقة بهاية بالتي، قعدتها هيك. دخلناها صارت شركة، ندخلهن وحدة وحدة. دخلنا هاي سويناها، شوفوها ما بيها أبد ولا نقطة. مرحلة هي كبسنا هسه، شوفوا كبستها مضبوطة 100%. هاي قصيتها قص، هذا قصها. هذا قص الطلقة اللي نسويه احنا. المرحلة الثانية راح نخلي له باروت. هذا البارود هذا مطحون طحن، راح نخليهم بارود. طبعا القدرة هاي القدرة غرامين. هذا البارود خليناه. هاي جهزت، هاي خلي الثاني. هاي هم جهزت، نجهزهن وحدة وحدة. إن شاء الله يعجبكم هذا الفيديو إن شاء الله. جهزناها دني. المرحلة الثانية ندخل الجلاس بيها. ندخل الجلاس بيها هنا هيك، ولازم شو نسوي؟ لازم الدقة دق هيك، ندقة على مود الطلقة تمشي بسرعة، يعني ما تذب الصشمات يمك. هذا شوفوها، طلقة جاهزة هاي، بس نخليها صشم. ثانية كبرها لك هيك شوية، لأن شنهي ما تصير، لازم نكبرها لك شوية. كملت هاي الثانية. الدور مرحلة نخلي الصجم. مرحلة نخلي الصجم إن شاء الله. مرحلة نخلي الصجم. هذا خلينا صجم شباب. مرحلة لازم. خلينا نشوفه. المرحلة الثانية والأخيرة هي تجهيز الشد الجسم كارتون. هذا راح نشده، جاهزة للكبس. طبعا أنا مسوي مقصقص لأني 1 2 3 4. هاي راح نكبسهن، إن شاء الله ينال إعجابكم. دنا جهزناهن للكبس، ان شاء الله هسه راح نكبسهن ويعجبكم الشغل مالتهن. طبعا شو نسوي الدور الاخيرة هاي؟ راح هاي شنو غرضها؟ هاي شنو غرضها؟ هاي تلم الصچم، ما تخلي يعني ينفخ، الطلقة ما تخليها تنفخ. هاي تباعوا هسه، تباعوا هيجي ما يخليها ينفخ الطلقة. إذا نفخت ما تصير بالكسرية أم الخمسة. آخر إن شاء الله راح تعجبكم إن شاء الله. شباب خلينا نراويكم شغلها المعدل. راح اراويكم شغله، هذا الشغل مالته. هاي صارت طلقة معدلة ومضبوطة، شوفوها. هذا شغلي، ان شاء الله عجبكم. صارت طلقة جاهزة للإطلاق. هذا الشغل معدل فول. هذا لكم لولا شلون الشغل بداعتكم، اذا الشغل زين تباعوا له شلونه.